سلام. جنوحات الدجاج محمرين ومقرمشين في الفران. احسن طريقه اللي ممكن انكم طيبوا بها هاد الجنوحات ديال الدجاج هي هاد الطريقه هذه، مع واحد التتبيله اللي زوينه بزاف. غادي نرافقهم مع واحد السلطه ديال لسان الطير والخضره. يلا معايا نبداو. واول حاجه نبداو بالدجاج. الطريه اللي غادي نحتاجو باش نرقدوا فيها هاد الدجاج، غادي نديرو معلقه صغيره. هنا على حساب الكميه ديال الدجاج راك غتزيدي العطريه. انا هنا غندير معلقه صغيره ديال السكنجبير، جوج معالق ديال التحميره، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه ونص ديال بودره الثوم. ممكن ديري بودره، ممكن ديري الثوم العادي او ديريهم بجوج. انا استعملت غير بودره الثوم، درت معلقه ونص. عندي جوج معالق صغار ديال الزعتر. وهنايا على فكره راه الدجاج، جنوحات الدجاج عندي هنا تقريبا كيلو حتى الكيلو 100 غرام هكا، المهم كيلو ديال جنوحات ديال الدجاج. ضفنا جوج معالق صغار ديال الهريسه. وإلا نسيت شي حاجه راه انا غنخلي لكم مقادير مضبوطه في صندوق الوصف بطبيعه الحال باش ما نساوش، حيت سبحان الله بعد مرات كتنسي شي حاجه، ضروري خاصك تكتبيها في صندوق الوصف باش الانسان تجيه الوصفه هي هذيك مضبوطه وكل شيء فيها مزيان وتصدق معكم ان شاء الله. درنا واحد 3 المعالق كبار حتى 4 ديال الزيت البلديه، وغادي نزيد 3 حتى 4 المعالق ديال الصوجا. صافي هذه هي الصوص اللي غادي نستعملو، هذه هي العطريه اللي غادي نتبلو بها هاد الجنيوحات هادو. كنخلطوهم مزيان، ما غاديش نزيدو لا ماء لا حتى شي حاجه، يعني السوائل غير هذيك الزيت البلديه مع الصوجا مع الخل. هادو هما اللي غادي نخلطو فيهم هذيك العطريه. كنخلطوها مزيان حتى كتجانس، وغادي نبداو نرقدو فيها هذوك الجنيوحات ديال الدجاج. من الاحسن الا باتوا ليله كامله مزيان، 3 السوايع 4 السوايع، المهم انه باش ما ترقدوا فكيكون حسن. هكايا في رمضان يعني المبارك بغيتوهم للفطور، فاحنا كنرقدوهم هكايا مع الصباح. تقريبا انا هنايا رقدتهم مع ديك 10 ديال الصباح، فكترقدوهم وكتخليوهم حتى كيقرب هكايا الفطور بواحد الساعتين، عاد كتدخلوهم للفران. يعني باش ما شربوا العطريه فكيجيو شي حاجه اللي زوينه بزاف. صافي كنحاولوا اننا نلبسوهم بهذيك العطريه كاملين، ياخذوا حقهم من العطريه. كما شفتوا من بعد ما تلبسوا كاملين فغادي نحطوهم، يعني نغطيوهم هكايا بالسلوفان ونخليوهم يترقدوا. غير بالنسبه للجنوحات ديال الدجاج فهنايا انا كاينين جنوحات اللي خليتهم عاديين، وكاينين هكا اللي مقسومين على جوج. غادي تشوفوهم هكايا من بعد، كيف ما وريتهمش لكم من قبل. غادي تشوفوهم من بعد ملي نبغي ندخلهم الفران. فكيبقاو هما راه بحال بحال، غير على حسب التقديم ملي تبغيو تقدموهم كيفاش تبغيو تقطعوهم. يعني يا اما تخليهم صاينين يا اما تقطعوهم كطريفات صغار. في السلطه اللي غادي نرافق بها هاد الجنيوحات هادو فغنحتاجو الخضره انايا درت هنايا اللفت. عندي اللفت الابيض، ممكن ديروا الابيض والصفر يعني بجوج. خيزو، القرعه خضاريه والجلبانه. اهم حاجه ان الخضره هنايا تقطع قطع صغيره، يعني انا قطعتها مكعبات صغيره كما كتشوفوا، يعني تقريبا قياس هذيك الجلبانه، يعني قطعتها مكعبات. علاش؟ باش كتجينا في المنظر زوين، كطيب دغيا. وحتى اللفت راه ما كيبانش المذاق ديالو بالنسبه هكا لوليدات او للدار، حتى الناس الكبار ما كياكلوش اللفت. فباش ياكلوه وما يبانش ليهم هذاك المذاق ديالو، قطعوه هكا مكعبات صغيره، راه ما كيبانش المذاق ديالو. وممكن ديروا الصفر والابيض، انا غير الصفر ما متوفرش عندي فدرت جوج حبات من اللفت الابيض. كما قلنا اللفت الابيض، خيزو، الجلبانه، والقرعه خضاريه، يعني القرعه هكايا خضراء. وكتزيدوا حتى الا بغيتو هكايا اللوبيا حتى هي كتقطعوها طريفات صغار. صافي كندير واحد المعلقه ديال الملحه وشويه الماء فاش غادي تسلق، ونديروه فوق البوطه حتى كيدخلوا الطياب. وكنحسوا بان هذيك الخضره بقى لها غير شويه وطيب. كنزيدوا هذاك لسان الطير من بعد ما غسلناه باش نتخلصوا من هذاك النشا اللي كيكون فيه. كنغسلوه واحد، نحيدو منه هذاك النشا وكنزيدوه. كنبقاو نخلطوا مره هكايا حتى كيطيب لينا لسان الطير وكيطيب هاد الخضره. هادي راه ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، يعني دغيا كيتسلقوا. صافي غادي نصفيهم ونديرهم في واحد البول باش نضيفوا ليهم العناصر اللي بقات. العناصر اللي باش غادي نسمو هاد السلطه هادي سهله وبسيطه. غادي نحتاج الزيت البلديه. انا ما غاديش ندير هكا المايونيز، ما عنديش معاه بزاف، وتا بغينا نبدلو شويه
من الاحسن زيت الزيتون، فكتجي زوينه في هذه السلطه هذه. انا فضلتها على المايونيز، جربت بمايونيز عجبتني بالزيت البلديه وقلت نجربها نبارطاجيها معكم. فكديروا هكايا 3 ولا 4 المعالق ديال الزيت البلديه، شويه الملح، شويه الابزار وقزبر والمعدنوس، هادو هما باش غادي تنسموا. كتجي زوينه بزاف، ترافقوا بها اي اطباق بغيتو، يعني اطباق رئيسيه ترافقوهم بهم. غادي نخليوها على جنب باش تبرد وندوزو للدجاج. من بعد كما قلت لكم يعني ترقد مزيان اطول مده ممكنه، فكناخذوا واحد اللاطه كنديروا فيها كاين الورق الغذائي وكنبداو نستفوا فيها هاد الجنيوحات. كما شفتوا كما دويت معكم قبيله، دابا هاد الجنيوحات ما مقطعينش اللي درت الاولين، خليتهم هكاك صاينين، والجنيوحات الاخرين يعني كنقطعوهم هكايا على جوج. انا عندي هكايا مقطعين واللي ما مقطعينش، فماشي مشكل، راه النتيجه وحده، البنه وحده. غير كما قلت لكم على حسب التقديم في الاخير كيفاش بغيتو تقدموه، زعما ما كاينش شي فرق. صافي كنسرحوهم في اللاطه، يعني كنستفوهم في اللاطه وحده حدا وحده، وكنشدو هذيك العطريه اللي بقات لينا في هذيك الجبانيه كنزيدو عليها 4 كاس ديال الماء. ما تكثروش الماء هنا، غير ما بغيناش هاد العطريه تضيع، اما راه ما يحتاجوش الماء. كنديروا هذيك 4 كاس، كن نخلطوا بها هذيك العطريه اللي بقات لينا في هذيك الجبانيه، وكنخويوهم فوق الجنيوحات. الفران كيكون مسخن من قبل، يعني سخون مزيان، وكنخليو العافيه هكاياك مجهده، وكندخلوا اللاطه ديالتنا الفوق. مزيان انك تكون العافيه مجهده باش ما كيطلقش لينا الدجاج الماء وكيدي يتحمر. ملي كيدخلوا الطياب ف الا بان لكم انا عندي الفران فغير الفوق، يعني الفران ديال الغاز خليتهم غير الفوق وراه تحمروا، ما يحتاجيش اني نهبطهم لتحت اولا نشعل عليهم العافيه من الفوق. الا كان الفران ديالك يعني الا طلعتي اللاطه الفوق كيتحمروا لك من التحت وخص الفوق تا يتحمر، فانت كتشعلي عليهم من الفوق. يعني كل وحده كل سيده كتعرف كيفاش الفران ديالها كيفاش يعني كيفاش كيخدم. وغادي نرافقهم بهاد الصلصه الصوص الحاره الحلوه. غنخلي لكم الرابط ديالها هنايا الفوق على اليسار، لان ديجا خدمتها معكم. غنخلي لكم الفيديو ديالها، كتجي رائعه، راه كتماشى بزاف مع هاد المشويات او لا مع المملحات بصفه عامه. كتجي شي حاجه اللي روعه بزاف، لا هي الصلصه ولا هاد السلطه اللي قدمت معاها. نتمنى انكم تجربوهم، لانهم كيجيو خطيرين خطيرين بزاف. السلطه راه تنفعكم مع تقديمات كثيره، وهاد الصوص حتى هي سجلوها عندكم، راه غتنفعكم بزاف ديال الوصفات ان شاء الله، وراه غتحماقوا عليها. واخا تقولوا راه حاره، راه بنينه بزاف. نتمنى يعجبكم، بالصحه والراحه، بسلامه.